بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم في هذا واسمه couvre-lit اللي قلنا لكم يجي او دخلنا الحمد لله، ودخلتنا couverta شابه ثاني بسومه مليحة. المهم اليوم رانا الجمعة خوتنا، جمعه مباركة، رانا حالين باذن الله 9، رانا فاتحين في ولاد يعيش وباب السبت مور الجمعة اللي كتب ربي. هذا couvre-lit شباب و double face تاعو هايل و 240 فقط خاوتنا، 240 فقط. دخلتنا هم خايد شباب هايل، هاي هم les couleurs تاوعو، هاهم هذا ال rosé وراه، هذا يا هذا ال bleu، هذا bleu حسين bleu، هاو double face تاعو هايل هايل، bleu تاعو foncé والاخر في الجملة. ها حسين ما شاء الله خوتنا، ما شاء الله. l'emballage تاعو ثاني فيه couverta هذه شابه حسينه، عجبتني تاع 200 خشينه هايلة، 200 الف ما تلقاوهاش بهذه السومه خاوتنا، وفيها les couleurs شابين وخشينه ما شاء الله. نعمه كبيرة خاوتنا، نعمه كبيرة باذن الله. هاي البرودة وهذه خشينه شابه، وتاع 135 دخلتنا ثاني، دخلتنا تاع 135 حسين. هاي خاوتنا، هاي شابه شابه بزاف هذه يا خاوتنا، هاي قلوبه والداخل قلب في الوسط هايلة 200 mille سومه ما شاء الله، سومه ما شاء الله خاوتنا، سومه ما شاء الله. زيد واش عندنا تاع 135 les couleurs كاينين بزاف. ها دوك نوريهم les couleurs. ها هذه ال rose، قالت شو ال gris، ال beige، هذه ال bleu، هام les couleurs فاني، هذيك ال marron، كاين les couleurs تاع 135. هاي كاين فيها les couleurs ثاني. مرحبا بكم خاوتنا، ارواحوا تخيروا، مرحبا بكم مرحبا بكم. المهم جمعة مباركة، هم les couleurs تاع 135 هذه خاوتنا، جمعة مباركة، بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجنا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالدة. هذا واش عندنا حسين؟ بارك الله فيك. هاو drap housse تاع شتا جبناه لكم deux places 60000، فيه الالوان تاعو كاع شبان وخشين دافي الله يبارك دافي، فيه الالوان sombres الغامقين وفيه ال clair. كاين ثاني هذه couverta تاع 35000 مليحة، 35000 برك، تقدروا حتى ديروا هذه drap housse للذراري. عندنا هذه ال couverta à carreaux، هذه تعرفوها خدمنا فيها معكم ما شاء الله، كانت 120 راهي 110، وهذه في الخشينة مش شابة، هذه مش شابة الخشينة. وما تنساوش خوتنا الله يرحم لكم في الوالدة، بارطاجيونا هذا الفيديو، هذا مكان، وروحوا لعندنا، روحوا لخاوتكم، مرحبا بكم وانتهلاو فيكم ان شاء الله. هاي السلام عليكم. على بركة الرحمن. حسين هذه تاع 220 mille، هذه تاع 220 خاوتنا. نبداو لكم على الله سبحانه. ال couverta تاع 220 imprimée قلوبه كذايا منايا وفي الخشينه وبلا l'emballage خاوتنا، بلا l'emballage، تاع شتا تاع دفا تاع كذا تاع منايا تاع المهم ما شاء الله ما شاء الله خاوتنا ما شاء الله. حسين ال couvre-lit تاع 240 عجبهم اليوم؟ عجبهم، عجبكم خوتنا تاع 240 وكاين منه خوتنا، مازال كاين منه. مرحبا بكم مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم مرحبا بكم خوتنا. للتذكير عندنا محل في ولاد يعيش في حي جواجله فوق البوسطه، وعندنا محل اخر في باب السبت لاصق في السونالغاز طريق la gare خوتنا، طريق la gare. ال peignoir ال solde هذاك peignoir او ملهي وقيله، نروحو نشوفوه. واش عندنا تاع 135 كاين خوتنا، couverta تاع 135 كاينه. زيد واش عندنا ثاني؟ هذه كتكون بزاف الصح، وين راه هذه؟ خلينا منهم بعد خوتنا. السيد صولدنا كلش على جهة، هذه على هذه، فيها peignoir فيها sortie de bain فيها كذا، المهم كاع ب 150. هايل حسين. شحال يديروا هادو؟ حنا jamais خدمناهم هادو 250 هكذا. حنا خاوتنا 150، هذه على هذه 150. ها هو peignoir كذايا يدفي، الدور في الدفا باذن الرحمن، الدور في الدفا باذن الرحمن. فيه كاين sortie تبع كاين، المهم مخلطه الحالة خاوتنا، الحالة مخلطه باذن الله، مخلطه الحالة باذن الله. هذا هو شنو هذا ثاني مخلط. مخلط. المهم peignoir sortie تبع كذايا منايا ما شاء الله خاوتنا، ما شاء الله. المهم سلعه شابه، المهم سلعه شابه خوتنا، سلعه شابه. هذا الاخ هذا ما شاء الله يصولدي لي غير الحاجة الشابه. ها 150. الموف زعما يحبوا peignoir mauve حسين. هذا peignoir ولا sortie de bain؟ هذا sortie de bain. sortie de bain. المهم هذا peignoir، هذا خشين. مازالوا هنايا، هذه شكاره معمره. هذا وشنو هذا؟ شو هذا؟ هذا peignoir، هذا ثاني peignoir. ها 150 برك، 150، 150 فقط. كاين باب السبت و les couleurs الله اعلم وين يطيح. المهم باب السبت ولاد لي عيش 150. هذا sortie تبع 150 ثاني. المهم خيروا خوتنا. كاين هذا sortie de bain كاين غير في ولاد يعيش. فاش جاب لي وحده منه. sortie de bain هذا. كيفاش داير؟ هذا تاع ولاد، هذا تاع الاولاد. ها تشوف شباب تاع الاولاد. عباك شحال دير له حسين؟ اعطي لهم ب 80,000. 80 ارحي، خلي الطفل يلبس sortie de bain 80 برك. هذا ثاني كبير. لا هذا 150، الصغار برك 80، هذا كبير. ها وتشوف 10 سنين 10 وتشوف المهم قال لي مخلط باكستان والترك، تيجي يخدموا مليح sortie de bain 80,000 رخيص خاوتنا، رخيص. كاين غير في ولادي عيش، خاطر كاين كرتونة باينة حتى هبط لولادي عيش هذه. مرحبا بكم خوتنا. هذا واش عندنا اليوم حسين؟ les soldes اللي كاين خوتنا، رواحوا مرحبا بكم. 6 سنين. هذا ال gris هذا شحال في عمره؟ هذا في عمره 9 سنين ولا 6 سنين. ال jaune، ها ال jaune الله اعلم شحال في عمره فاني. ال bleu. المهم مخلطه الحالة خوتنا، خوتنا الحالة مخلطه. مرحبا بكم خوتنا، بارك الله فيكم. بارطاجوني غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.